السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة سوق عقارات اسكندرية شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم النهاردة عرض جديد ومميز جدا، شقة مميزة وجه بحري على بعد خطوات من البحر وبجوار الشارع العمومي والخدمات العامة ونادي دينا بلازا، بالتقسيط المريح، تسهيلات في السداد واستلام فوري وقت التعاقد. شفنا بعض واجهة العمارة موجود عندنا هنا، ده المدخل. ما شاء الله بوابة عندي ومدخل راقي جدا واسانسير وحارس خاص للعقار. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ مع بعض العرض. شقتنا اللي فيها العرض، وعندي هنا الاسانسير وعدد الكهرباء الخاص بالوحدة بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. قصادنا هنا على طول موجود عندي مطبخ امريكاني. المطبخ عندنا هنا من الداخل، وعندي هنا موجود reception كبير ما شاء الله ومربع ومتشطب عندي كويس جدا، تشطيب gypsum board. في الفراغات دي هيركب عندي ديكورات CNC. بندخل نبص مع بعض عندي على غرف النوم والحمام. متابعين هنا طرق التوزيع بتدخلني على غرف النوم والحمام. على يميننا هنا موجود عندي الحمام. وبعد منه مباشرة موجود عندي أول غرفة نوم. جنب منها مباشرة موجودة عندي هنا الغرفة التانية. بنطلع نبص مع بعض عندي للبلكونة ونشوف رؤية الشارع. تراس رائع وجميل وممتاز جدا جدا ما شاء الله. واطلالة عندي هنا على شارع عرضه 12 متر وفيو ممتاز ورائع جدا للبحر. على نهاية الشارع ده موجود عندنا البحر، وشقتنا بتشوف البحر بكل وضوح. رؤية الريسبشن عندي هنا من زاوية تانية، ورؤية المطبخ من الأمام. وبكده العرض بتاعنا يكون قد اكتمل، ونتكلم مع بعض على تفاصيل وحدتنا بالكامل. بسم الله الرحمن الرحيم. عرضنا النهاردة من قناة سوق عقارات في اسكندرية شاطئ النخيل، شقة مميزة جدا في الطابق الرابع علوي، رابع طابق بعد الأرضي. العمارة عبارة عن 6 طوابق، موجودة عندي أسانسير وحارس خاص للعقار، وشقتنا مسجلة في جمعية 6 أكتوبر التعاونية للبناء والإسكان والتعمير، وكاملة العدادات كهرباء ومية زي ما احنا عارفين، بنستلم آخر فواتير بتاريخ اليوم. المساحة الإجمالية للشقة 100 متر، السعر 550 ألف جنيه بالتقسيط المريح، بندفع مقدم النص تعاقد واستلام فوري، والباقي بيكون على 18 شهر، والدفع عندنا ربع سنة ويكونوا 3 شهور. ما شاء الله عرضنا كويس ومميز جدا جدا، وربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. نشوفكم ان شاء الله على خير في شقة جديدة وعرض جديد وعقار جديد مع قناة سوق عقارات في اسكندرية شاطئ النخيل.